Bonjour les élèves de CE6, je vous souhaite une bonne santé. Alors notre leçon d'aujourd'hui, c'est la vitesse moyenne ou ce qu'on appelle السرعة المتوسطة بالعربي. Alors غادي نشرحوا الدرس ديال السرعة المتوسطة بحول الله. Alors مثلا غناخذوا دوفي كازا إيغال. Alors واحد السيارة قطعت واحد المسافة ديال 80 كيلومتر، انطلقت من مدينة الدار البيضاء متوجهة نحو مدينة الرباط، وقطعت مسافة ديال 80 كيلومتر، والمدة اللي استغرقت هذه السيارة هي ساعة واحدة كما تلاحظوا في الشكل. alors كيفاش يمكن لي نحسب السرعة المتوسطة أو كنسميها لا فيتيس موين. alors سي لا فيتيس موين راه مزيانها في موين. alors باش كنحسب السرعة المتوسطة كنقسم المدة أو المسافة اللي استغرقتها السيارة لقطع باش توصل لمدينة الرباط اللي هي عندي في المثال 80 كيلومتر ديفيزي أو قسمة المدة المستغرقة اللي هي ساعة واحدة. alors 80 قسمة واحد تعطيني 80 كيلومتر، 80 كيلومتر. alors الوحدة باش يمكن نتوصل لمعرفة وحدة السرعة المتوسطة عندنا 80 يعني كيلومتر، والمدة المستغرقة هي ساعة واحدة يعني 80 كيلومتر بار. alors هذا غير مثال مبسط باش يمكن لينا نعطيكم واحد الفكرة مبسطة عن السرعة المتوسطة. alors غادي ندخلوا الوضعية من انطلاق ديال الدرس. نقراو الوضعية: تقطع حافلة مسافة 60 كيلومتر في كل ساعة، يعني هذه الحافلة في كل ساعة كتقطع المسافة ديال 60 كيلومتر. alors السؤال الأول انقل الجدول وأتمم ملء. إذا هنا عطاونا هناك السطر الأول كيمثل المدة بالساعات، ثم السطر الثاني كيمثل المسافة بالكيلومتر. alors هنا المدة بالساعات pendant 1 heure, pendant 2 heures, pendant 3 heures et pendant 5 heures. alors عطاونا في المعطيات أن كل 60 كيلومتر نقدروا نقولوا بأنها متناسبة مع ساعة واحدة. إذا في ساعة نقول أن هناك تناسب 60، وكانت عرفنا في التناسبية الأولى كيفاش كيمكن لي نقوم بملء جدول للتناسب. alors soit je me base sur le coefficient de proportionnalité يعني معامل التناسب، أو كنستعمل الرابع المتناسب. alors هنا في هذه الحالة ديالنا غادي نستعملوا معامل التناسب، يعني نمروا من السطر الأول إلى السطر الثاني قمنا بضرب 1 fois 6. alors on a multiplié par 60. alors 1 fois 60 égale à 60, 2 fois 60 c'est 120, 3 fois 60 c'est 180, 5 fois 60 c'est 300. alors السؤال الأول جاوبنا عليه أننا قمنا بملء الجدول، وهنا غادي يمكن لي نتعرف واش هو كيمثل وضعية تناسبية أو كيمثل وضعية غير متناسبة. alors السؤال الثاني طلبوا منا نقوموا برسم إنشاء رسم مبياني كيمثل هذه الوضعية. alors رسمنا الرسم المبياني، سبق لنا تعرفنا كيفاش كيمكن لي رسم الرسم المبياني. alors هنا كنمثل المدة بالساعات وهنا المسافة en كيلومتر. alors عندي قسمت حيت ما عندناش الوقت. alors هنا المدة طلعت 1 2 3 4، وهنا طلعت 60 120 180 240. alors غادي ناخذ المسطرة أو اليكار. alors في 1 heure كتناسبها 60 كيلومتر، نضرب النقطة هنا. alors 2 heures كتناسبها 120، نضرب النقطة كما كتبان لكم. alors 3 heures كتناسبها 180، وفي 5 heures 4 heures غادي تناسبها 240. لا غنكتفيو غير بهاد 3 النقاط. وهنا حصلنا على أن الرسم المبياني عطانا هو عبارة عن مستقيم يمر من الأصل، c'est-à-dire c'est une droite qui passe par l'origine. c'est clair. alors هما علاش عطاونا أو طلبوا منا نرسموا هذا الرسم المبياني للتوصل أن هناك تناسبية بين المسافة والمدة المستغرقة. يعني نعاود نأكد أن قمنا برسم الرسم المبياني للتأكد أو للتوصل أن هناك تناسبية أو لا proportionnalité entre une durée et entre la distance qu'il parcourt. مثلا هنا عندنا في l'exemple entre كازا إيغال، يعني هذه التناسبية كتمثل بحال في الجدول هناك معامل التناسب 60 اللي كيمثل لنا سكون ابل لا فيتيس موين، يعني التناسبية ما بين المدة
والمسافة كيعطينا ما يسمى بالسرعة المتوسطة اللي هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. الوغ غادي نحاول نمسح هنا. الوغ تم التوصل إلى أن هناك تناسب، كنأكد أن هناك تناسب بين السرعة المتوسطة بين المسافة والمدة المستغرقة للتوصل إلى ما يسمى بالسرعة المتوسطة. وغادي ناخذ معارف أساسية. الوغ لحساب السرعة المتوسطة V moyen égal المسافة المقطوعة خارج المدة المستغرقة. هنا توصلنا لها بأن لا فيتاس موين تساوي أو السرعة المتوسطة فهي خارج قسمة المسافة المقطوعة على المدة المستغرقة. ألوغ أبارتير من هاد الغولاسيون كيمكن لي نوجد المسافة المقطوعة تساوي فيتاس موين فوا المدة المستغرقة. كيمكن لي نوجد المدة المستغرقة فهي خارج أو قسمة المسافة المقطوعة على السرعة المتوسطة. ce sont des règles اللي خاصني ناخذهم، يعني خاصني باركور. السرعة المتوسطة كتساوي المسافة المقطوعة على المدة المستغرقة. كيمكن يحسب المسافة المقطوعة هي جداء السرعة المتوسطة والمدة المستغرقة. المدة المستغرقة هي خارج المسافة المقطوعة على السرعة المتوسطة. الحاجة اللي بقات لنا أننا خاصنا نعرفوا الوحدة العالمية لقياس السرعة المتوسطة. إذا السرعة الوحدة العالمية لقياس السرعة المتوسطة هي كيلومتر بار اور أو متر بار سكوند. وفي الدرس كندخل ما يسمى بالأعداد الستينية، يعني غادي يطرح ليا في المسائل كيفاش يمكن لي نحول المينوت للسوايع الساعات الدقائق انسي دو سويت. الوغ اون جينيرال كنخدمو السرعة المتوسطة كيلومتر بار اور او بيان متر بار سكوند. الوغ مازال كنتو قرابين ليا بخي كنديرو دي زابليكاسيون سور لي زاردواز، ولكن بويسكو نتوما بعدين او فا فير واحد ليكزامبل. غادي نمشيو للتمرين 3 اكزرسيس 3 باج 120. غادي نحاول نقرا ليكزرسيس. تسير شاحنة بسرعة 70 كيلومتر في الساعة، يعني أن 70 كل 70 كيلومتر استغرقت لمدة ديال ساعة واحدة. ما هي المسافة التي ستقطعها هذه الشاحنة لمدة 3 ساعات؟ هنا طلبوا منا نحسبوا المسافة وعطاونا السرعة المتوسطة وعطاو لنا المدة بالساعات. أنا غنحاول نخدم هاد ليكزرسيس ودائما يعني باش تيسهل لي نخدم المسائل ديال السرعة المتوسطة. أي مسألة كيف ما بغا يكون النوع ديالها كنحولها إلى جدول للتناسب. ألوغ جو تراس لو طابلو. توصلنا في لاكتيفيتي أن هناك تناسب بين المدة والمسافة. ألوغ توجور المسافة تكون أون كيلومتر أو بيان أون متر، ولكن لا بلوبار دي طون كنخدمو أون كيلومتر. والمدة كنشوفو واش غنخدم بالساعات ولا بالدقائق. نشوفو نرجعو للبروبليم، يعني تمرين 3. تسير شاحنة بسرعة 70 كيلومتر في الساعة. ألوغ غنبداو نخدمو بالساعات. ألوغ فيتاس موين إيكال 70 كيلومتر بار اور
يعني في كل ساعة هاد الشاحنة استغرقت أو قطعات مسافة مقطوعة، قطعت واحد المسافة ديال 70 كيلومتر. الوغ السؤال ما هي المسافة المقطوعة؟ يعني خصني نحسب المسافة خلال 3 ساعات. هنا قلت لكم دائما كنحول المسائل السرعة المتوسطة إلى جدول التناسب وكتسهل عليا المسألة. الوغ هنا سوا جو ترافاي بمعامل التناسب أو باستخدام الرابع المتناسب. الوغ سي بغينا نستعملو الرابع المتناسب غنجي تحت من الجدول وغنكتب المسافة المقطوعة هي وصبح لينا استعملنا الرابع المتناسب. الوغ 3 fois 70 divisé par 3 fois 70 divisé par 1 اللي هي غتعطيني 210 كيلومتر. وكنجي لهاد الخانة اللي كنبحث عليها يعني 210. يعني كنعاود نأكد أن أي مسألة كنحولو لجدول للتناسب وكنشوف واش غنخدم en متر أو بيان en سكوند. وفي لا بلوبار دو طون كنخدمو كيلومتر باغ. حاجة أخرى إلا درت هنا لي زور يعني المدة بالساعات كنكتب مثلا هنا 1. أما يكون كتبت المدة بدقائق خاصني نكتب هنا 60 كتناسبها 60 دقيقة لأن في كل ساعة كتساوي 60 دقيقة. الوغ الدرس كملناه. لي زيليف غتكتبو الدرس في الكايي دو لسون وغنعطيكم لي زيكزارسيس بور لا بروشين سيونس. الوغ غتديروا لي ليكزارسيس غنكتب هنا لي زيكزارسيس. تمرين 4 exercice 4 exercice 6 exercice 7 page 120 et 120 et à la prochaine séance.